فاول شيء انتبهوا له انتباه، عقلوا. بالنسبه للمشاكل ديال الشقيقه هو تغليو الماء مزيان، غليو الماء، تاخذوا شي اون كاسرول ولا اينوكس ولا بالنحاس، وتاخذوا وتغليو الماء وغديروا شويه ديال اليازير، حفنه ديال اليازير، واخا يكون اوراق ماشي مشكل، او تاخذوا شويه ديال الخزامه، او تاخذوا شويه ديال الزعتر، او تاخذوا شويه ديال الشيح مزيان، وملي تغليو الماء تديروا فوطه على وجهكم باش ما يضركمش البرد، وتشموا داك الشيء لفتره ديال بين دقيقه الى 5 دقائق، وهنايا والعافيه شاعله بالطبع، والماء تيغلي، وهنا تتحسوا بهذا الاسلوب ملي تكملوا ترتاحوا عندكم يضركم بالبرد. عندي هذا الاسلوب هذا ديال هذا البخار تاع الماء عن طريق هذه الاعشاب اللي تكلمنا عليها. كثير من الناس بتستعمل 3 مرات في النهار، ممكن تصليوا الفجر وديروها باش تكاو شي شويه ترتاحوا، وتستعملوها من بعد ما تدخلوا للدار، من بعد باش مع صلاه الظهر، او من تدخلوا في العشيه للدار مع 5 مع 7 العشيه، او ملي تجيو تنعسوا بين 2 حتى 5 المرات في النهار، وتستعملوه. هذا الاسلوب هذا ديال البخار ديال الاعشاب الطبيعيه عطى نتائج كبيره، ليس فقط في الشقيقه للناس اقل من 3 شهور ضبطات، حتى في الناس اللي كان عندهم لا سينوزيت، العفن اللي كان فيها في النيف، هاد لي زونكومبرومون وهاد التعفنات اللي كاينه في هاد لي فوس ماكسيلير او في لي فوس فرونتال، استطعنا على اننا نتغلبوا عليهم بواحد الشكل كبير. هذا البخار وهذا الماء ديال البخار ملي تيدفى، حنا ما تنلوحوش، اما تنديروا حمام للرجلين بالطبع غادي نشوفوا من بعد، واما تنغسلوا به يدينا ونغسلوا به الاماكن تاع الجسم، فهو ماده طبيعيه مفيده جدا. ثانيا البخار هذا ديال اعشاب طبيعيه. ثانيا تنديروا الثومه مشويه قويلب، عقلوا الثومه مشويه قويلب حاليا عطاتنا نتائج هائله متميزه، لدرجه كاينين الناس عن طريق الثوم مشويه قويلب الخصوبه ديال الوالده رجعات. اذا الثومه تنديروها في المخرج من اللور، وكثير الناس خصوبه الوالده رجعات، بدليل انه القنوات الدمويه اللي كاينه في الرحم ما تكونش نشيطه، حنا تنشطوها وتنخفوا عليها كثير من العياءات، وتتكون دوره نشيطه في امان الله وحفظنا. الثومه شويه قويلب تنديروها مثلا بعد ما تندخلوا للدار مع داك 7 العشيه مثلا، وفي الليل ملي يجيو الناس، وبغينا تنديروها حتى في الصباح مع داك 8 قبل النساء ما يخرج للعمل، فهي مفيده. تنديروا غير نصيص وعطات نشاط للدوره الدمويه بشكل كبير متميز. ثالثا تنستعملوا زيت الزيتون اللي فيها الثومه مرقده، يطرد زيت العود تكون معصره بلا ملحه. هذه الفتره، في هذه الفتره ديال اكتوبر سيروا خذوا الزيتونه، خذوا طون، خذوا 2 طون، سيروا مع العائله وطحنوا، خذوا الزيت وخذوا حتى المرجان واخا. اذا فالزيت زيت الزيتون تناخذوا ايترو تنلوحوا فيه الثومه 100 غرام، وتنخليوها 3 ايام حتى لاسبوعين 3 اسابيع، تبدا تنقطروها في النيف من تنجيو الناس، وتندهنوها على الجبهه ديالنا مزيان. وكذلك انه تنشربوا 3 معالق على الريق في الصباح الباكر ساعتين قبل الفطور ملي تنصليو الفجر، وفي الليل تنجيو الناس. هذا اسلوب عطى نتائج متميزه. اذا تصوروا زيت الزيتون فيها الثومه مرقده، تقطيره شراب ودهن 2-3 مرات في النهار. كذلك زيت الزيتون على الريق مع 5 الصباح، وتناخذوا قويلب ديال الثومه مع البخار ديال اليازير. هادو 90% ديال العلاج ديال الشقيقه في 3 شهور يمكن نضبطوه. تنساعدوا بمسالتين، قريصه النحل في النيف، وجوج جهه الودنين جهه اللحيه، هاد الاماكن هنا، ثم تنديروا واحد 3 اللور مزيان، وتنديروا شي حاجه بين الكتفين واحد 3-5 وجهه الامعاء والمصارن. هذا الاسلوب هذا ديال 5-7 نحلات في النهار تنديروهم لمده ديال 3 شهور نهاريا، نهار لا تنقرصوا، وحجامه مره في الشهر. اللي ما عندوش فقر الدم، اللي عنده طونسيون مزيانه، يكون عنده فوق 25 سنه، عنده تنديروا نقطتين هنا ورا الراس ورا الودنين 2، وحيده في العمود الفقري في السي 4 سي 5، وتنديروا 2 ديال القلب و2 لتحت. 5 حتى 7 النقاط ديال الحجامه. يكون واحد متخصص ما تكونش عنده امراض مستعصيه، سولو واش عنده تيبركلوز، واش عنده ليباتيت، واش عنده امراض مستعصيه، واش مروح داك النهار. اذا دي كل الامراض خصها تكون متجنبه. عند اللي تيحجم للحجام اللي غادي دير عنده حجامه، خصها ما تكونش عنده امراض مستعصيه، وتكون عنده تجربه والادوات تكون معقمه، تكون نقيه ديال واحد ملي تنكمل تنلوحوها مزيان. وهكذا تنديروا حجامه في المستوى. اذا الحجامه قريص النحل
هادو مهمين. ثم قويلب ديال الثوم، زيت زيتون فيها الثومه، بخار ديال الاعشاب يزير او زعتر او خزامه، وتنديروا التنفيحه ديال السكينجبير عند الاستعجال تكونوا في الفصل او ملي تنكونوا عند الناس ما تنقدروش نديروا ذاك البخار. هذا كل اشياء تتحل هذا المشكل ديال الشقيقه، ولا تبعناها وشجناها وغنديروا لها ان شاء الله ان بون طابلو. لي زانفوغرافيست تنضيفوهم باش وتقترحوا باش يديروا هذا النوع من هذه البرامج وينشروها بعضكم البعض في لي فيديو في الفيسبوك باش ننشروا هذا العلم باللغات المختلفه. غادي نكونوا تنعموا علم. رحم الله عبدا تعلم علما وعلمه، وان شاء الله ننشر هذا الخير في رحمه وبركات. ارحموا في الارض يرحمكم من في السماء، الداع الخير كفاعله، والحمد لله رب العالمين.